ففي ناس ما تعرفش مين ضياء العوضي اللي ظهر فجأة ده، ومين ضياء العوضي اللي بيتكلم، مين ضياء العوضي اللي بقى ليه برنامج وبقى ليه متابعين وليه ناس. فانا كنت عايز اقول لكم بس مين ضياء العوضي قبل ما تحبني قوي او تزعل مني قوي. انا خريج كلية الطب دفعة 2002. حصلت على تقدير امتياز، وبعدين انتوا عارفين احنا الناس اللي هم بيبقى لهم ترتيب واوائل بيبقى لينا حق في اختيار نيابات جوه الجامعه عشان يبقى بعد كده ستاف جامعه. فاحنا قعدنا قعده النيابات، وانا كنت عايز اخد تخصص اللي هو الامرجنسيز والرعايه المركزه، يعني الحالات الحرجه اللي هي الحاجات اللي فيها موت وحياه بقى، اللي انت هتفصل العيان جاي لك بيموت وانت اللي هو بيسموه بقى انعاش، اللي انت هتفوقه بقى، اللي هو بيجي لك في اسوأ حالاته. فالحمد لله ربنا يسر الامر، وخدت نيابتي في اسم التخدير والرعايه المركزه وعلاج الالم في طب عين شمس. الكلام ده في 2002. خدمت من 2004 لحد 2023 في كل رعايات التخصصي عين شمس التخصصي والدمرداش. اتدرجت من طبيب مقيم لحد ما بقيت استشاري الف ومحاضر في طب عين شمس. خدت الدكتوراه 2011 و2007 قبليها كان الماجستير. الماجستير بتاعي كان في الجلطه الرئويه او الصمه الرئويه بكل انواعها. والدكتوراه بتاعتي كانت في استخدام الكورتيزون في علاج الزلال البولي المصاحب لتسمم الدم. من 2011 انا استشاري، كان سني 31 سنه. مش هقول ان انا كنت طول الوقت ده ما كانش فيه حاجات بتقابلني مشاكل جوه شغلي، لا كان بيقابلني، لان كنت انا صاحب فكر مختلف. افتكر ان انا في 2007 كنت مدرس مساعد، يعني حاصل على الماجستير، وكنت بخدم في رعايه في التخصصي عين شمس التخصصي، وكان عندي حاله جايه بتشنجات عنيفه، حاجه شبه الصرع ومش عايزه تقف نهائي، بتوع المخ والاعصاب او العصبيه يعني ما عرفوش يوقفوا التشنجات، جابوها على الرعايه، اتعاملنا معاها. وبعدين استاذ الرعايه في التوقيت ده بدات تديها لسته ادويه كبيره جدا، كل ادويه الانتي كونفولزنت وكل ادويه الصرع خدتها. البنت قعدت عندي في الرعايه حوالي 6 ايام زي الجثه بالظبط، صح ما فيش كونفولجنز بس حتى ما فيش اي موفمنت، خلاص انت عملت باراليسيس، شلل عام للعضله. فجيت في نبطشيه، كنا طبعا بتلف علينا النبطشيات، فجيت كنت في يوم هبقى خميس جمعه سبت، قلت لهم وقفوا كل الدواء، وقفوا كل الاورال انتيك، العينه دي ما تاخدش حاجه خالص. طبعا الكلام ده كان ضد بروتوكول الرعايه او ضد حتى التفكير العام، لان يوم السبت يوم الاحد لما جه مدير الرعايه قال لي انت عملت كده ازاي توقف لها كل الادويه مره واحده، وازاي تمنع عنها كذا. وهو بيتكلم فبيقول لي العيانه فين؟ قلت له انا هناك، هي اللي رايحه الحمام دي. قال لي دي العيانه اللي كانت يوم الاربعاء انا شفتها، قلت له هي دي العيانه اللي رايحه الحمام دي، هي اللي احنا بنتكلم عليها. طبعا احنا الموضوع ده كان وقف في الكلام، لان كان بيتحقق معايا تحقيق رسمي. انت مش من حقك توقف العينه دي دواء، انت مدرس مساعد، ترجع بقى الاستشاري قبليك او ترجع. بس انا كان دايما ما كانش الهدف الاصلي مع ورا او الدافع اللي بيخليني امشي ورا حدث زي كده او الحدث اللي جه في دماغي انا، يعني ان انا عايز مصلحه العيان ده. ومش معنى ان انا هو موجود على قيد الحياه يبقى انا كده قضيت وظيفتي او انا عملت اللي المفروض يتعمل له، لا خالص. ده انا وظيفتي ان هو يكون فانكشننج، ان هو يكون عايش وعنده حياه، بيتكلم وبيخرج وبيعيش حياته. بعد شويه بعد 2011 خلاص الدكتوراه بقت معايا والحمد لله انا كنت من اسره ميسوره الحال، يعني ما كنت متوسطين بس كنا ميسورين، يعني بروح على معايا عربيه من وانا في اولى كليه، وكان عندي شقتي وكده. وجينا عند 2011 بعد كده بدات تغير التفكير بقى، انت ايه اللي بيحصل ده؟ الناس دي بتموت ليه؟ خاصه انا يعني الدكتوراه بتاعتي خدتها وقت الثوره، يعني كنت ناقشت الرساله وامتحنت بعد الثوره، لان وقتها احنا عانينا بقى، كنا احنا الدفعه اللي داخله الدكتوراه امتحان ونجحت. وفي الدور بتاعي ده كنت اصغر واحد في الدور الدكتوراه بتاعي، كنت الاول على الدور ده.
الكلام ده انا بقوله عشان خاطر انت مش بتتكلم مع حد خدم يوم ولا اتنين. انا قعدت 20 سنه في الرعايه المركزه، شفت كل حاجه، شفت كل حاجه في اسوأ حالاتها. يعني ما بشوفش انا عيان الازمه اللي بيجي له الازمه ويكح وياخد بخاخه ده كده، لا انا بشوف فشل تنفسي. ما بشوفش العيان وهو ايديه بتترعش، لا انا بشوف جلطه في الدماغ وهو مشلول. بشوف كاردياك اريست، يعني القلب توقف ووظيفتك ترجعه. وعدت علينا الكورونا برضه، وخلي بالك انت في الخطوات دي انت الطبيب هو كان رقم واحد، ما فيهاش كلام. ايام الثوره واحنا اللي خدمنا، ايام كورونا احنا اللي خدمنا واحنا اللي شلنا. الكورونا كانت نقطه تحول جديده في حياتي برضه، لان انا بدات اركز مين اللي بيجي لهم، مين اللي بيموت، ومين اللي بيحصل، لان انا كنت بنزل ومش مقتنع وما لبستش ماسك حتى. انت فاهم الموضوع؟